ويعني كما قلت لكم، بنادم كيجي جاهل على المخدرات هنا خويا، جاهل. يعني انا دابا بحكم كانوا ساكنين حدايا، انا كنت في الدار، كانت عند معايا المراة وهادي هي هادي، كان عندي واحد ال bambino صغير، واحد الوليد صغير. كنمشي عندهم في رمضان، هذيك العيبات في رمضان، في الاعياد كذا وهادي، مع ولاد الحومه، كنمشي نريح معاهم في الليل بحال ما هكا. ملي كنشوف مكحلين، ها كلشي مصمك، ها كنبعد منهم، كنمشي بحال هادي. كان في رمضان كنديو لهم حريره وداك الشيء، تخربيق في سبيل الله. راه من هذا المنبر، راه اللي عارف راه غادي يعرف، راه ما بلا ما نبقى نسمي الاسماء. وهي هذيك اخوتي، oui، تجمعوا واحد الليله، تجمعوا على خلاها، راه كلشي faux، كلشي faux. ما هما بداو خدامين، راكم عارفين، بنادم حاير في السكنه، الفلوس كاينه ولكن حاير في السكنه. هو كيخرج دابا، يخرجوا كاملين بالليل، راه دابا بنهار كتلقاهم ناعسين بحال الطوبات، كتلقاهم ناعسين. هذا شي راه ماشي ليهم، ما كتلقى بنادم ناعس مشبح شبعان تخضير، وبالليل 6 7 عاد باش كيفيق بنادم، كيطلع الصامبوني، كيطلع البلاطسات والجرادي كله فين كيتفيكسا. هذا هنا، هذا هنا، كله على البلاصه، كله اللي ولا في البلاصة منين كيدبر الخبز. كيجيو يدخلوا مع ديك 3، كلشي بندخلها، كلشي طالع فوق. هذاك النهار على حسب ما حيت عاود ليا الدري ودربنا تا هو دقه دقه، انا ما كنتش حاضر ولكن دقه دقه، وهذا الدري راه كابر معايا في الحومه وكذا وهادي، وعاود لينا كيفاش وقع وكيفاش تسلم منا هو وكيفاش غادي يمشي للمونتيف لدخين هذا بقضيه الاغتصاب. هو باركين اخوتي، تف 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 تف، باركين كيعطيو الشراب والشقامات والشمال والتمكير، غادي ترك جميع انواع المخدرات. ترى بنادم والترى طالع بنادم منافيقي، راه 4 ايام طالع بمخدرات. ماشي على هدف زعما يطلع يعاون والديه ولا يصوفي ولا يقاد حالته ولا يفكر في الوراق، ولا راه ما كايناش هاد الفكرة هادي. راه ما كاينه، اموت تخضير وموت صافي. اللي جابو النهار كيديه الليل. بقاو على هاد ال manière وعلى هاد الحالة هادي بحال ما هكا. واحد النهار وهي تخلا ضاربوهم. يلا بصح كيفاش انا جايكم الهضرة، كما قلت لكم، بقاو على الدتت. ناض واحد فيهم عيطت ليه واحد ال cliente، نعت ليها هذيك الشركة اللي باينين فيها تشابولات وهما اللي بانين فيها بالكراطن وهادي. قال لها جي عندنا هنايا. هي معناتها هي مستعملة وكتستعمل هادشي ديال المخدرات، بركت معاهم، بقات دات دات دات. بنادم راكم عارفين جاي من البلاد، كتبان لي طاليانيه، يعني هي راه على نيتها باركه تضحك مع هذا ومع هذا ومع هذا. ناضو قراو ليها plan، ناضو قراو ليها plan، شو ال plan كي داير. تسكروا سكروا. ناض خونا بنان الاولاني. دابا هي اصلا جات مع هذاك اللي عيطت ليه، اللي عيط ليها، بحال اللي صاحبته، نقولوا الصديقة ديالو، صاحبته، فهموا الفاهم يفهم. ومشى معاها، مشاو مع كدا وما اللي ما تيسر كدا وهادي، جات راه بركت معاها. ناض واحد اخر عاوتاني بغى نفس الفيلم. هي هما راه واخا الطاليانيات ولا الاسبانيونيات ولا جميع ولا الكريستيان كاملين، هاد المسيحيين، راه هي كتضحك وتضحك وتنشط معاك وكذا وهادي، ولكن راه impossible تجي تاديها، راه ما كايناش. راه هي راه نيتهم زوينه، ولكن حنا عندنا واحد النية اللي شوية شيطانيه. ضحكت معانا يعني صافي ديالك، خاصك اللي كاين واللي كاين. هما ما عندهمش هادشي. باش تاخذها كنصيحه وكفكره خويا ولا اختي ولا هادي، هاد الناس هادو واخا كيضحك معاك، هو كيضحك معاك لا اساس صداقه، عشره، مريح معاك كذا وهادي، ماشي على اساس غرض جنسي ولا شي حاجة باش تطفل عليها ولا راه بحال اللي كطيح ليها من المعنويات ديالها. ان الا بغيتي دريه مثلا ولا هادي، راه خاصك معايا ولا تمشي مع الديسكوتيك وتخسر وكذا وهادي وكذا وتشطح وتردح وكذا وهادي. ماشي من هبه ودبه، ساهل ماهل، بحال ها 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 السلام عليكم. هادشي اللي وقع مع هاد خانه هذا ما عنده حتى علاقة بالدريه وبارك معاهم. ويتنامى مع الاخر، تنامى معاه، قال ليه فلان الدريه وكذا وهادي، راك عارف الشراب بنادم بو، هو يقول له سيري سيري معاه راه بغا يعطيك شي لعيبة مع ديك الشركة فيها ال première deuxième، هما باركين في ال deuxième وال première خاوي دايرين والمشاكل. هاد ال première هذا فيما بغا شي مصارعه كيهودوا وبيناتهم منوضين حرب. هو يقول ليه، قال ليه سيري معاه وكذا، ولا كيقشبلوا في الطاليانيه، حتى الطاليانيه باقي معاه وجابوها ودبروا عليها. هودت معاه، هو يقول لها كذا مدن وشد عليها موس وبريكه، قال لها نحرقك. هي كانت مقبله الاخر الصديق ديالها اللي كيعطيها المخدرات وهذه، ولكن هذاك ما تقبلاتوش، ما كتعرفوش، وبركت معاه جابتها occasion وريحت معاه، ويفرض عليها per forza. كنقولوا per forza هي صحة صحة، هددها جرها شدها من هنايا كذا كذا اللي قدا، وهي تهرب، هربت خرجت من الشركة. طلع هو قال لي فين الدري؟ قال لي مشات في حالاتها، قال لي مشات في حالاتها. وبقاو درينكين درينكين في درينكي وغادي، ما وصلتش الخمسة قالت لك هما يجيو لهم صحاب الماسكات. هادشي راه طاليانية بنت بلادهم تعرضت للاغتصاب بالنار، وضربها بالنار، ضربها بالنار و lacrymogène وهز عليها موس ناري. ترى هادشي اش داروا لهم الدار، علقوهم في هذيك الشركة عاد باش داهم الكازيرما. كازيرما هي الكوميسارية خوتي، كازيرما. carabinieri، carabinieri هما ال gendarmes ديالهم، راه اقود بوليس في الطاليان. راه كيعلقوا بنادم واخا كيدوز من حداك الطوموبيل ديالهم كتشدك الرعشه في سنانك، ناري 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 عندي تكدوز عاد باش كتلبدها. وكينفعونا رجلينا الصراحة، كانوا بيناتنا حتى الوقوف كيقول لك contrôle، ما كتبغيش هذاك ال contrôle، كتسمع دردك بو، والطوموبيل عندهم راه كطلع ادغال، طلع في كل شيء، راه كتكون غادا هوك حتى كتولي غادا هوك. الشوافريه عندهم الصراحة. هما يدخلوا عليهم صحاب الماسكات، راه جاو طوقوا ديك الشركة من اللور من القدام، تصوروا l'hélicoptère كدور الفوق، l'hélicoptère. راه ملي كيتعرض طالياني ولا طاليانيه من طرف مغربي ولا هادي، الدار كتحضر شي حكومة اللي عمرك خيالية. هادو جاو عندهم صحاب باندات ضاربين الباندات civil كلهم ملتمين، راه كيعلقوا البشر، البشر كيتعلق. علاش هما دايرين هاد الماسكات؟ باش لا ضربك ما كتنيش عليه تقول لهم هذا ضربني، يعني كلهم ضاربين الماسكات. طراق باق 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 علقوهم غار لي calabozzo دايرين. السلام عليكم. داوهم صحاب يجيبوا الدريه في كوميساريه تحقيق، هود الحبس، داوهم الحبس، راه محكمة و6 شهور وتاجيل وكذا وهادي. مشاو دازو عند قاضي تحقيق وبقاو طلع هبط سيرجيم وكذا، وراكم عارفين كون كيبقاو عند قاضي تحقيق، هما في الحبس ولكن قاضي تحقيق كيديهم يعاود يردهم، يديهم ويعاود يردهم. الدريه ما استنفات على صاحبها اللي كان معاها، يعني قالت لهم هذا الصديق ديالي زميلي وصاحبي ولا حسبوها كما بغيت، هذا نيشت في هذاك، هذا هو اللي هددني وطاق طاق طاق طاق. عاودت لهم historia اللي عاودت لكم من الاول حتى الاخر بالحرف. قلنا كانوا 4، جوج اخرين خرجوا براءة، صاحبها خرج براءة، الاخر نزلوا عليهم 15 عام ديال الحبس، 15 عام اللي عطاوه ديال الحبس، راه واقيلا باقي كيضرب فيها الان. من هذا المنبر هذا انا علاش كنقول لكم هذه القصة هذه؟ علاش باش الانسان ما يجيش مريض ناحية الجنسية هنايا في الغربة، ولا يقول مثلا ريحت في البار ولا مع دريه وكتضحك معايا وكذا ويطمع بحاجة اللي ماشي هي هذيك. هنا في العقلية كتبدل، ولكن راه مع الوقت كتبدل لك العقلية ديالك. ولكن لا جيتي جديد راه حيت هادو جاو جداد وجاي بنادم ملهوف وكيشوف الدريات ويشوف الصعر ويشوف الخضر والزرق والحمر، الشعر كذا واللبس والعرا وكذا، وهادي راه كي وكتضحك معاك كتقول هادي ديالي، وراه ما كيشوفش ديالي واحد 17 عام ولا 15 عام ديال الحبس. هو من هذا المنبر هذا كنتمنى ان الرسالة ديالي توصل. للشباب اللي هما معنيين بهذا الامر، وتحياتي. وما تنسوناش في اللايكات، دعمونا باللايكات باش نقول لكم جديد، وتصوروا نتوما اشنو بغيتو من عندنا حنايا. واش نديروا لكم قصص تشرميل هنا ببرشلونة ولا قصص للعبره والموعظه؟ تحياتي من عند قناة روبال برشلونه. من هذا المنبر نخليكم ديما مع retour derrière، retour derrière. السلام عليكم واستودعكم الله، والسلام عليكم، والى فيديو اخر ان شاء الله مع منظر اعلى قمة في برشلونه. تحياتي اخواني.